السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا ان شاء الله اليوم من الدار البيضاء، من بعد ما درنا اكادير، الصويره، مراكش جديده، جا الوقيته باش نكتشفوا street food ديال كازابلانكا. يلا نبداو الفيديو ديال اليوم. انا نشارك معكم واحد المقيله mix من شوارع مدينة الدار البيضاء. ها انتم كتشوفوا مقيله mix، la dinde، كفته، fromage، saucisse، المهم عامرة 30 درهم. انا بالضبط في شارع محمد الخامس الدار البيضاء، تلاقيت مع واحد الدري كيدير les salades fruits في الشارع، غادي نشاركو معكم تجربه. هو يصايب لنا الدري salade. الله يعاونك اخويا. الله يعافيك. سلام عم جوج. سلام طاح. 12 درهم كيلو هذاك عمي، يلاه داخل. شنو فيها فيها 15؟ فيها كلشي. فيها هادشي اللي عند الطابله كيكون كامل. فيها ال dragon، ال mangue فيها كلشي. كيوي. دلاح. mangue. قلتي لها كبيرة 15؟ الصغيرة 10. الصغيرة 10. معكم تجربة ان شاء الله. انا حداها بعدا. كاين منى بزاف. كاين داك النص اللي تما. فين هو؟ شفت معلم. عاوني شنو ماشي نضرب. بالفروات تبارك الله طايبين كاملين. شراب كلاح. أنا معاك. واحد، جوج، واحد أناناس، واحد كلاح، جوج. هذه 15 درهم. كانت الصغيرة ديال 10 درهم. أنا الصحة والراحة. مرحبا. مرحبا بالجميع. كاين الصغير 10 وكاين 15. شيشاوة. تحية للسراغنة. شيشاوة السيك. وكاين وقع يلاه بديتو هاد السيمانة هادي. اليوم. اليوم. ها هو رجعت ال clients راه فرحانين دابا كيجوني والله الا باقي غالي. باقي ما كديش والو، راه مازال تشوف شي حوايج. كتشوف اللعيبات كلشي بجدران. مازال نجيبوك dragon باقي ما دخلش هو. انا نجربو معكم واحد البريوات بالكروفيت جاية حدا الكره الارضية هنا في المدينة. الثمن ديالها 4 دراهم. يلا الله يسهل الامور نعاونكم. بسم الله. يعني ما قال هو عامرة بالكروفيت. لحد الان مازال ما باليش الكروفيت. بغيت غير نجرب معكم اني باين في هادشي ديال الزنقة. فيهم غير النسمه ديال الكروفيت عام نمشي عليه. والله القسم ما بانتليش كروفات قسما بالله. هادشي ديال كازا راه خطير. والله ما كايناش كروباطه في هاد البريك. البلاصة اللي مزيان. والثمن 4 دراهم، الشعرية ب 4 دراهم عادي. كتبقى التجربة. داخل دابا في المدينة القديمة ديال كازا، ندخلو نشوفو شنو كاين هنا على بركة الله. بيتزا 3 دراهم في المدينة القديمة. باينة البيتزا ديال 3 دراهم كيفاش غيكون. ما عندك؟ عندك 63. بسم الله على بركة الله. كروفات روزيس. هي هذيك اخويا كتاب معاك. هما الدراري غادي يقربونا كيفاش كيتيبوا هاد المقيلات، الله يعطيهم الصحة داكشي زين. غنقربوكم داكشي نقي تبارك الله، الله يعطيهم الصحة. الله يعاونك الشيخ. بغيتو بغداد بلاطيط، بغيتو كروفات، جامباس بصامة، هذا بصامة كيل فري كلام. الله يعاونك. الله يعاونكم الدراري. كيما شفتوا الدراري معايا داكشي عندهم بخير تبارك الله. ها هو ال comptoir ديالهم، كتجي هنا كتكوموندي داكشي اللي بغيت. البلاصة بالضبط زنقة قلميمة. زنقة قلميمة بورغو. بورغو. زنقة. شكرا. هذا هو. كما شفتوا معايا الدراري عندهم الخيله صراحة زوينة، يستاهل التجربة. انا حدا المسجد حسن الثاني، غنختموا النهار ديالنا ان شاء الله بهذا العصير ديال الليمون. احسن عصير حدا الشعب. احسن عصير. الله يسر لك الامور ان شاء الله. يسر الامة اخويا. انا معاك اخويا. ما شاء الله في السير. ان شاء الله. لا لا واش كتسمع؟ انا ديالي شوف الصديق. خويا بارد ولا سخون؟ الله يعطيك الخير. بارد بارد. دوق دوق اصاحبي، ما نقولوش احسن ليمون. ندوقو ونقول لك واش ديال بركان ولا ماشي ديال بركان ولا ديال اكادير؟ دوق دوق مع الشتا ديال الله. الشاويه الشاويه بركان ولا اكادير الشتا ديال الله. لا لا زوين زوين. شابع شابع الشتا. شابع. صاحبي عندك compte انستغرام؟ الغرب فيه انستغرام، يوتيوب، فيسبوك. ها انتم كما كتشوفوا عصير ديال الليمون. اي vlog ديالنا كندخلوا هاد الليمون، كل مدينة كيختلف الثمن ديالها. هنا في كازا كانت 15 درهم، جات لي غالية بزاف. حدا مسجد الحسن الثاني، الدار البيضاء.